انا نور الدين الناجي من ابناء يعقوب المنصور، غنصوت الفيدرالية اليسار الديمقراطي اللي كنثيق في الوكيل ديال اللائحة ديالها السيد حسن الصبار، بالاضافة الى البرنامج اللي تتقدمه الفيدرالية واللي هو برنامج اللي كيعبر عن جميع المشاكل اللي كتعيشها ساكنة يعقوب المنصور، هذا الحي الذي كنعتبروه هو الدار الكبيرة بالنسبة لجميع ابناء يعقوب المنصور. انا اميمة كويجان، طالبه اقتصاد، بنت يعقوب المنصور، غادي نصوت رسالة على وداش البرنامج ديالهم كيحقق مجموعة من المطالب ديال الطلاب من ناحية المكتبات، من ناحية النقل، من ناحية المساحات الخضراء. حسن مغاري، بائع متجول، غادي نصوت هذا العام ان شاء الله على حزب الفيدرالية اليسار، لان عيينا من الوجوه القديمة وتايقين بزاف في البرنامج ديال الاخوان ديال الفيدرالية اليسار، وانا كنتمي لهذا الحي اللي هو حي قبل الصديق طلع رجل تاعي. انا غنصوت وكنأيد القائمة ديال اليسار اللي كينتمي لها الاستاذ الصبار، لانها قائمة تحمل هم الشباب الذي هو عمده ديال المستقبل، وهذا البرنامج ديال الناس هادو جاي لكي يساند الشباب ويحميهم مما يشكون فيه الان من مشاكل، من بطاله، من عدم اهتمام بالجانب الرياضي. وهاد الناس هادو جاو باش يهتموا بالجانب الرياضي، الجانب الثقافي، الجانب الاجتماعي اللي حنا محتاجين ليه. البابشي مصطفى، عضو جمعوي انخرط مع الديمقراطية اليسار من أجل تنمية حي الكرة. سلام خاص لولاد دوار الكرة. الموضوع ما فيه كلمة مفيدة قصيرة، أن هاد الناس هادو تنعرفوهم أكثر من 35 عام، ما عمرهم شدوا جماعات، بغينا نعطيهم فرصة ونشوفوهم من أجل تنمية حي الكرة. وتحية كبيرة لولاد حي الكرة، تتعرفوني تنعرفكم من قديم، ما عمرني ترشحت ولا عمرني انتخبت، ولكن هادو كلهم ولاد الحي ديالنا وتتعرفوهم من رئيس اللائحة والأعضاء اللي معاه. لهذا احنا محتاجين الأصوات ديالكم، دعمونا وندعموهم ونشوفوا التجديد اللي كاين. ياسين بزاز، طالب باحث ولد عقوب المنصور، نصوت على فيدرالية اليسار باش ترأس اللائحة ديال الاخ حسن الصبار، لان البرنامج الانتخابي ديالهم في واحد المجموعة من المسائل اللي مزيانه بالنسبة لنا حنا كولاد الحي. اولا على مستوى الامن بغينا الكريساج ما يبقاش، على مستوى الملاعب والاماكن الخاصة بالرياضة خاصها تقرب منا حنايا كشباب، خاص كذلك الفضاءات الخضراء ما تبقاش تاكلها الشركات الكبيرة، خاص كذلك مجموعة من البرامج الثقافية اللي ممكن انها تساعدنا في اننا نهضوا مجموعة من القضايا الاجتماعية والاقتصادية في الحي. كذلك هاد الناس معروفين بالشفافيه ديالهم، بان يدهم نقية وما عمرهم ما تورطوا في قضايا الفساد، لهذا انا غنصوت عليهم. الاسم ديالي الحسين زمان، انا كنسكن في حي يعقوب المنصور ومن ابناء حي يعقوب المنصور، وكندعم فيدرالية اليسار الديمقراطي في شخص الأخ الصبار، لأن جل الإخوان اللي موجودين ضمن اللائحة ديال الأخ الصبار فهما ناس ذو كفاءات عالية، زائد أن البرنامج اللي حطوه الإخوان فهو برنامج متكامل ومتلائم مع البنية التحتية ديال يعقوب المنصور. نجاة الأثير من جماعة يعقوب المنصور، كنصوت اليوم على القائمة ديال فيدرالية اليسار الديمقراطي. علاش؟ لأنه كنعرف واحد العدد كبير من الوجوه اللي فيها، وكنثق فيهم وكنمنحهم الثقة ديالي، وكندعو الناس جميعا أنهم يعطوهم الثقة ديالهم، لأنهم كفء وناس عمليون اشتغلوا في الميدان الاجتماعي ويستحقون بكل جدارة هاد الرهان ديال يربحوا هاد الرهان ديال الانتخابات 2015، الانتخابات الجماعية. أنا غننتخب على الرسالة هي اللي كاينة، شي حد آخر حنا ما ننتخبوش عليه، حيت انتخبنا على الأولين ما داروا لينا والو، كاينش. غنصوت على الرسالة إن شاء الله، أنا وليداتي. واللي قريب ليا. حسن الصبار، وكيل لائحة فيدرالية اليسار الديمقراطي، رمز الرسالة، ولد حي يعقوب منصور. إلا بغيتو الرياضة، بغيتو الثقافة، بغيتو النظافة، مساحات خضراء، وسائل النقل متوفرة، شفافية في التدبير، صوتوا على الرسالة، رمز فيدرالية اليسار الديمقراطي.